متصلين بالجرس ولا ايه؟ بس اخرسي خالص، اسكتي بقى. اهلا يا حماده. لا مؤاخذه يا باشا، اتفضل. اتفضل فين؟ ده اختو. لا عايز حاجه؟ اتفضل خش جوه. انا مش عايز اعمل مشاكل. بس عليه مفيش مشاكل ولا حاجه. شو ميكو جاميك؟ اشكرك انك جبت لي الشنطه بتاعتي ده، ميرسي خالص. خلصي بيه. نو مفيش حاجه اسمها نو. ميدان دوفينيو تون امي.